وحيد في نص الطريق باين على وجهي حزين، الضيق يلحقني بضيق وأضيع بين العارفين، ما لي قريب ولا صديق أنا حبيب الغايبين. تعبنا نرسم البسمة ولو فينا حزن وهموم، ونضحك ضحكة التزييف ونكتم همنا فينا. شكينا الهم والحرمان، لكن القدر مكتوب. نصيح نحترق نتعب، ولكن وش بدينا؟ ما أهتم في الدنيا ولا أهتم في الناس، لو سالت دموعي على أطراف كمي. همي إجابة دعوة جاءت بإحساس، يا الله عساني معدم ضحكة أمي. جهلت عيون الناس في داخلي، فوجدت ربي بالفؤاد بصيرة. يا أيها الحزن المسافر في دمي، دعني فقلبي لن يكون أسيرا. ربي معي فمن الذي أخشاه إذن، ما دام ربي يحسن التدبير. وهو الذي قد قال في قرآنه، وكفى بربك هاديا ونصيرا. ما هو حزن بعد البلاء ابتسامات، وما هو وجع كل المواجع قليلة. لا صرت حي وداخلك زحمة أموات، من تشتكي منه ومن تشتكي إليه. فيني شوق وفيني حزن، وفي جرح وفي كيه، وفي عيوني جمرة حمراء، وفي كبدي مليلة. اتركوني في متاهات الخيال الجرهدية، لين أسوي صلح بين الممكنة والمستحيلة. عندما يسيطر عليك الحزن والألم، حاول أن تتذكر أجمل اللحظات التي عشتها في حياتك، وتذكر كذلك اللحظات الصعبة التي مرت عليك من قبل وانتهت. حينها فقط سوف تدرك أن هذه الدنيا خليط من الحزن والسعادة، فلا شيء يدوم للأبد، ولذلك لا داعي لإطالة الحزن والكآبة. حاول أن تستمر في حياتك وتبتعد عن الهموم والمشكلات قدر الإمكان، فكل هم زائل بإذن الله، فكل هم زائل بإذن الله تعالى، والفرج قد يكون قريبا، والفرج قد يكون قريبا.